الخوف مش كله وحش، الخوف الطبيعي مفيد، بيخلينا نخطط ونكون مستعدين. لكن لما يزيد زي ما بيقولوا الشيء إذا زاد عن حده بيتقلب لضده، يعني الخوف ده بيتحول لشلل، بدل ما يدفعك تتحرك يشلك وتفضل واقف مكانك. طب نحل الموضوع ده ازاي؟ أول حاجة عيش اللحظة، بطل تعيش في لو حصل كذا، ركز في اللي معاك دلوقتي. النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن قامت الساعة وفي يد أحدكم فسيلة فإن استطاع ألا يقوم حتى يغرسها فليفعل. يعني اعمل اللي تقدر عليه وسيب النتيجة على ربنا سبحانه وتعالى. تاني حاجة قسم مستقبلك، مش لازم تبص 10 سنين قدام. هو انت ضامن اصلا انك هتكون موجود بعد 10 سنين؟ اسأل نفسك هعمل ايه الاسبوع ده، هعمل ايه الشهر ده. التقسيم بيخلي المستقبل قابل للإدارة. تالت حاجة قلل الأخبار والسوشيال ميديا، مش لازم يعني تتابع الكوارث طول اليوم، انت مش مسؤول عن العالم كله. رابع حاجة الكتابة، اكتب مخاوفك في ورقة، هتشوفها أوضح وهتكتشف ان كتير منها مش منطقي اصلا. خامس حاجة الرياضة، مجرد تمرين نص ساعة او مشي خفيف هيديلك راحة نفسية. سادس حاجة ابني شبكة دعم، لازم يبقى عندك ناس تلجأ ليهم، اصدقاء او زملاء، يعني ناس كويسة يبقوا داعمين ليك. سابع حاجة تقبل احيانا ان الحياة مش هتبقى واضحة 100%، وحتى القرآن بيأكد: وعسى ان تكرهوا شيئا وهو خير لكم. يعني اللي شايفه تهديد ممكن يطلع خير، فسيبها على الله.